اول شي السلام عليكم حبايبي، شلونكم اعضاء جروب الكرة الاوروبية. ثاني شي هاي المشاكل عيب، يعني الدوري انحسم وخلص، ماكو داعي بعد ناس تتناقر ويا ناس، ها حكام وجبتوها بفلوسكم. عمي دبطلوا، احنا طوبة والوضعية قامزة ومنا كهرباء ماكو الدنيا حارة، وش احكي لكم بعد عمي؟ عوفوا السوالف يا اخي، تونس باللعبة، ضيع وقت، بس مو عركات تقضوها وناس تضوج ناس وناس تغلط على الناس. عيب عمي عيب، ترى ريال مدريد وبرشلونة ما محتاجين تقييماتكم وتعليقاتكم، هاي ضموها لنفسكم، ماشي؟ كبروا عقلكم عمي، انتوا اكبر من هذا الشيء. شو يقولون علينا العالم؟ فريق ابهاتنا، فريق اجدادنا، احنا خلف الله على النهرين جاي تنقل لنا اللعبه وقاعدين نشوفها نكرس عب ونشرب نرجيله ونضيع وقت. جايين انت عركاتكم ومشاكلكم وهذا ميرينجي قافل وذاك كتالوني حامي. عمي تقعدوا وينكم وين شرخكم؟ صدق كذب، واحدكم بجيبه فارغ وجنسيته معقشه. رب الحلو لا تكفرونه، ترى صاروخ واحد احرق رب النهرين، وحتى بعد ما تشوفوا اللعبه عمي تبطلوا.